السلام عليكم الاخوان والاخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم الاخوان ضرب الزلزال في شمال المملكة المغربية مع 11:48، ولحد الساعة الحمد لله ما كاين حتى شي ضحايا، ما كاين حتى شي موت، ما كاين والو الحمد لله. لحد الساعة ما كاين والو، كنشكر الله والحمد لله. وهذا ال ressenti ديال هذا الزلزال وصل حتى لكازابلانكا، الرباط، طنجه، je pense وصل حتى لاسبانيا. ولكن الحمد لله راه حد الساعة ما كاين حتى شي موته. كاين بزاف ديال الناس مساكن كيسولو راه ما كاين والو. بزاف ديال الناس اللي خرجوا من في كازابلانكا خرجوا للشارع، الرباط، المهم الناس خرجوا لبرا، والحمد لله الساعة ما كاين والو. ونتمنوا ان شاء الله خير، والسلام عليكم. طفى عليا الضوء راه وقيلا راه كاين زلزال هنا. المهم هادشي اللي كاين الاخوان، راه ما كاين حتى شي حاجة الحمد لله. والله يحفظ بلادنا، والله يحفظ ملكنا، والله يحفظ الشعب المغربي، والله يحفظكم. ونتمنى ان شاء الله هادشي يدوز مرور الكرام. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.